Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biyad Mustafa. Voilà donc aujourd'hui je vous propose un exercice sur les suites numériques. Donc هاد التمرين تيهضر على les suites numériques. En particulier غادي نهضروا اليوم على la suite géométrique يعني واحد l'exercice اللي فيه une suite géométrique avec d'autres suites اللي هي ماشي géométrique وماشي arithmétique. La plupart ديال les devoirs surveillés تيكونوا بهذا الشكل هذا. تيعطوك une suite arithmétique ولا géométrique وتيعطوك مع واحد suite اخرى ما تتكونش arithmétique وما تتكونش géométrique. D'accord. كاع les questions هنا ils sont très importantes. علاش؟ لانهم كنلقاوهم بزاف في لي devoirs surveillés. D'accord. Donc على بركة الله نجاوب على هاد l'exercice. غادي نبداو ب الكيسيون 1. دونك شنو عندي في الكيسيون 1؟ نقراو لي دوني. soit un avec n appartient à une étoile. إذا la suite un il est défini sur n étoile. D'accord. Une suite numérique telle que u1 تتساوي جوج un plus 1 كتساوي 1 sur 3 un plus 2. عندنا واحد العلاقة entre deux termes consécutifs. un un plus 1 هادو deux termes consécutifs. جوج الحدود متتابعة بحال u2 u3 u4 u7 u4 u5 etc. D'accord. Montrer que quel que soit n appartient à une étoile un صغر من 3. أنا غير نشوف هاد لا كيسيون بحال هكايا quel que soit ونشوف هنا كاين عندي n ولا n étoile نعرف راني غادي نستعمل récurrence. D'accord. On commence par répondre aux premières questions. Donc شنو غادي ندير هنايا؟ récurrence en raison par récurrence. Récurrence suit 3 étapes. Première étape هي vérification, bien l'initialisation. On vérifie pour n كتساوي أصغر عدد كاين فيه نيتوال. شنو أصغر عدد كاين فيه نيتوال؟ هو هنايا هو واحد. كون كانت عندنا n غادي يكون هو زيرو. دونك بويسكو عندي n étoile إذا pour n égale 1. pour n égale 1. دونك شنو عندنا هنايا؟ pour n égale 1 غادي نمشي نحسب u1 نشوف شنو تتساوي. on a u1 ديجا عندي في لي دوني راهي 2. الوغ u1 في هاد الحالة صغر من 3. علاش؟ لأن u1 تتساوي 2 راه صغر من 3. دونك u1 اللي هي جوج راه صغر من 3. الوغ هاد l'inégalité il est vérifié pour n égale 1. u1 راه صغر من 3. دونك نكتب هنا proposition vrai pour n égale 1 bien sûr. نمشي عاوتاني ليطاب الثانية اللي هي كنسموها l'hérédité ou bien l'hypothèse de récurrence. l'hypothèse de récurrence يعني فرضية الترجع. داكوغ. هنا شنو تنمشي ندير؟ soit n appartient لهاد لونسومبل اللي عندي هنا في الكيسيون. انا عندي ان ايطوال نكتب ان ايطوال، عندي ان نكتب ان. soit n appartient à ان ايطوال كنفيكسي هداك n في ان ايطوال. on suppose quoi؟ on suppose هداك الشي اللي عندي هنا اللي باغي نتيمونطري. suppose que un صغر من 3 et on montre que كنمشي نبرهن على هادي mais en remplaçant n par n plus 1. فين ما لقيت n نعوضها ب n زائد 1. n كاينه غير هنايا دونك غنعوضها ب n زائد 1 شتولي عندي n plus 1 صغر من 3. دابا شنو خصني نمشي ندير؟ خصني نمشي نديمونطري هادي. داكوغ. هنا كاين عندنا بزاف الطرق. اما ندير لا ديفيرونس ولا بارفوا نقدر نمشي بلونكادرومون. لا ديفيرونس نمشي ندير مثلا un plus 1 moins 3 بويسكو هذا صغر من هذا دونك خصني نلقى هاد لا ديفيرونس نيجاتيف. هذه الطريقة الأولى.
الطريقة الثانية نقدر نمشي ندير لونكادرومون، ننطلق من هادي تعتبر بحال شي معطيات يو ان صغار من 3 ونبقى غادي حتى نوصل يو ان بلس 1 صغار من 3. داكوغ. انا ندير لي دو باش يبان لكم الفرق، ماشي مشكل. ميثود 1. دونك شنو ندير؟ انا ننطلق من هنايا عندي يو ان صغار من 3 وغادي نحاول اونكادري يو ان بلس 1. يو ان بلس 1 راه هي هادي. شوف يو ان بلس 1 راه سيكري اون فونكسيون دو ان. فوقاش تيكون لونكادرومون مزيان ملي تلاحظ انه عندك في لي دوني يو ان بلس 1 مكتوبه اون فونكسيون دو يو ان، و يو ان تتبان غير مره واحده. الا بان لك يو ان تتبان غير مره واحده في ليكسبرسيون ديال يو ان بلس 1 راه سي ميو تنطلق من هنايا. داكوغ. عقلوا على هاد المعلومه. دونك عندي يو ان صغر من 3 نضرب في 1 على 3 هنا وهنا باش تولي عندي 1 على 3 يو ان. دونك 1 على 3 يو ان، وهنا 1 على 3 في 3. ملي تنضرب فيها نون بوزيتيف الترتيب ما تيتبدلش، غتولي 1 على 3 يو ان صغر 1 3 تمشي مع 3 صغر من 1. من بعد نزيد هاد جوج، دونك اش غتولي عندي 1 على 3 يو ان زائد جوج. الجهة الأخرى نزيد عاوتاني جوج، دونك غتولي 1 زائد جوج. هادي شناهي؟ هادي كلها راه هي هادي اللي هي يو ان بلس 1. داكوغ. دونك غادي نعوضها ب يو ان بلس 1 صغر من 3 تنكون ديمونطريت هادي سي فيني. داكوغ. وشنو تنقول؟ انا نخلي هاد الطريقه هادي والميثود 2 نكتبها لكم في ورقه واحده اخرى غير باش تطالعوا عليها. دونك انا شنو تندير؟ بويسكو بينت يو ان بلس 1 صغر من 3 شنو نجي نكتب هنايا؟ غادي نكتب نمشي ل troisième étape في الريكيرونس. الكونكلوزيون هنايا شنو نقول هنايا؟ دونك d'après le principe de récurrence كنكتب هداك الشيء اللي معطيني في الكيسيون. quel que soit n appartient à n étoile u n راه صغار من 3 وتنكون جاوبت على لا كيسيون. داكوغ. دونك نمشي للطريقه الثانيه ديال كيفاش نبين. شوفوا شي ورقه واحده اخرى. فوالا. ولا كاع انا ماشي مشكل نخدمها هنايا، ماشي مشكل نخدموها هنايا. بغيت نبين هادي. شوف كيفاش نبين هادي غير بالديفيرونس المهم فين حنا تنديرو ناخد هذا ناقص هذا ولا هذا ناقص هذا. دونك نشوفو الديفيرونس واش يعطيني، واش دغيا غادي يساعدني باش نديمونطري هادي. غندير او ان بلس 1 موان 3. مادام خديت الصغير ناقص كبير خصني نلقى ريزولتا نيجاتيف. تري بيان. انا درت الديفيرونس كنمشي نعوض او ان بلس 1 ها هي شنو تساوي. نعوض بها التابع اش تولي 1 sur 3 un plus 2 moins 3. D'accord. On simplifie 2 مع moins 3 اش تولي 1 sur 3 un moins 1. ندير توحيد المقام. هاد 1 على 3 un في الحقيقة راه بحال عندنا un على 3، لأن un بحال عندي un على 1 البسط في البسط والمقام في المقام تولي عندي un sur 3. هنا هاد 1 راه بحال عندنا 1 على 1، دونك هداك 1 نقدرو نعوضو ب 3 sur 3. شنو درت؟ غير توحيد المقام هنا وهنا، ولات عندي ان سور 3 موان 3 سور 3. من بعد شندير؟ يولي عندي نفس المقام نحتفظو بيه، وفوق تولي عندي او ان موان 3. هنا صافي وصلت هاد الفراكسيون ما بقاش عندي فين نزيد. 3 كي دايره الي بوزيتيف، وهاد التعبير الي نيجاتيف. علاش؟ لانه دابخي ليبوتيز شنو عندي في ليبوتيز؟ عندي او ان صغر من 3. دونك الا كانت او ان صغر من 3 هاد الاول صغر من الثاني في لا ديفيرونس كيكون هاد لا ديفيرونس نيجاتيف. دونك يولي عندنا هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف. نيجاتيف على بوزيتيف سي نيجاتيف. وتنقول كار او ان جوستيفي كار او ان صغر من 3 دابخي ليبوتيز دو ريكيرونس. كتبها كار او ان صغر من 3 دابخي ليبوتيز دو ريكيرونس. دونك هادي راه صغر من هادي صافي، وتنكون وصلت لهاد الريزلتا واستنتج في الاخر شنو عندي. داكوغ. دونك بغيت دير ديفيرونس مزيان، بغيت نمشي بهاد الطريقه حتى هي مزيانه، ولكن هاد الطريقه ديال لونكادرومون تتصلح فوقاش؟ الا لاحظتي ان يو ان بلس 1 تتكتب اون فونكسيون دو يو ان، و يو ان تيبان غير مره واحده، اما الا كان تيبان جوج المرات غادي يصعب عليك دير لونكادرومون. دونك سي ميو ديما
نستعملوا. انا بالنسبه ليا ننصحكم ديما استعملوا ديفيرونس يكون احسن، حتى كاع في هذه الحاله هذه الا كنتي انت كتعرف تميز فوقاش دير لونكادرومون تكون ساهله وفوقاش دير لا ديفيرونس، هذيك الساعه راه تيبقى لك لو شوا. Très bien. Maintenant, je passe à la question 2. Étudier la monotonie de l'UN. هنا باغي نشوف la monotonie يعني واش croissante ou la décroissante. Parmi les techniques les plus utilisées pour cette question, c'est de déterminer le signe de la différence UN plus 1 moins UN. كنمشي نحسب la différence UN plus 1 moins UN. Très bien. UN plus 1 نعوضها c'est 1 sur 3 UN plus 2 moins UN. هنا غادي نحاول نوحد المقام لهادو كاملين بويسكو عندي واحد الفراكسيونال نحاول ندير توحيد المقام. دونك غتولي عندنا هادي راه هي يو ان واحد على 3 يو ان راه في الحقيقه هي يو ان سور 3 ياك بلوس 2 سور 1 نضرب تحت في 3 فوق في 3 تولي 6 سور 3 دو ميم يو ان سور 1 نضرب فوق في 3 تحت في 3 تولي موان 3 يو ان سور 3. تري بيان. يو ان هنا نحتفظوا ب 3 تولي عندي يو ان بلوس 6 moins 3 UN, ياك. Et après 3 غادي تبقى غنسامبليفي UN مع moins 3 UN هي moins 6 ou bien moins 2 UN ياك. فوالا نقدر كاع نبدا انا ب 6 ماشي مشكل، و UN moins 3 UN هي قلنا moins 2 UN. من بعد شنو نقدر ندير هنايا؟ لو سين حنا باغي نحددو لو سين ديال هاد الفراكسيون ياك. فراكسيون الا بغيت تحدد لو سين ديالها خاصك تعرف لو سين ديال البسط وديال المقام. المقام معروف لو سين ديالو، مي هنا عندنا ديفيرونس باقي ما باينش لو سين. ملي ما تيبانش لك لو سين باغمي لي تكنيك اللي كنفكروا فيهم بزاف هي الفاكتوريزاسيون. توجور الا لقيتي مشكل في لو سين باغمي لي تكنيك تفكر فيهم هما فاكتوريزاسيون. جو فاكتوريزي ايسي نقدر نفاكتوريزي باش ب 2 تولي عندي 3 موان UN, d'accord, ou le tête sur 3. Donc, 6 راه هي 2 fois 3, donc factoriser ب 2 ولات عندي هاد الريزولتا هادي، و 3 هي بقات لتحت. مزيان. دابا يمكن ليا نحدد لو سين. 2 إلي بوزيتيف ياك، و 3 موان UN كي دايره؟ 3 موان UN إلي بوزيتيف، علاش؟ لأنو دابخي كيسيون 1 شنو بينا أن UN صغار من 3. هاد يو ان صغر من 3 بمعنى 3 كبر من يو ان. الا كان هاد الاول كبر من الثاني كيفاش تيكون هاد لا ديفيرونس؟ يكون بوزيتيف. 3 هي راه كبار من يو ان، دونك مادام هذا كبر من هذا اذا هاد لا ديفيرونس راه بوزيتيف. بوزيتيف فوا 2 اللي هي بوزيتيف يعطينا بوزيتيف على 3 اللي هي بوزيتيف يبقى هادشي كامل بوزيتيف. ونجوستيفي علاش؟ كار دابخي كيسيون 1 on a UN راه صغار من 3 quel que soit n appartient تزيدوها quel que soit n appartient n à toi. d'accord. فوالا انا جوست بالنسبه ل 2 3 راه باينين هذوك راه سون دي نومبر بوزيتيف. لا باز ديال الرياضيات هذيك 2 تنعرفوها راه بوزيتيف، 3 تنعرفوها بوزيتيف. دونك شنو لقيت دابا؟ لقيت ان هاد لا ديفيرونس بوزيتيف. ملي تلقى هاد لا ديفيرونس بوزيتيف ديال يو ان بلس 1 موان ان سا فدير ان يو ان راه كرواسونت. كون لقيتو نيجاتيف غنقول راه ديكرواسونت. دونك يو ان avec n appartient à n étoile, voilà, est décroissante. Donc comme vous voyez très facile, donc ما كاينش مشكل. غادي نمشي ل troisième question. La troisième question بزاف تلاميذ تلقاو فيها مشكل. شنو قال لي هنايا؟ déduire que UN كبر من 2 quel que soit n appartient à n étoile. donc كاين درت نبين ان UN كبر من 2. كاين اللي تيمشي يدير ريفيرونس لانه تيبان لي كيل كو سوا ان ابارتين اتوال تتبقى صحيحه، ولكن غادي تضيع الوقت وربما تلقى شي حاجه كومبليكي. شي ملي قال لك ديدوير دونك هنا راه ساعدك راه وجهك. ديدوير كتشوف في الغالب كنشوف لا كيسيون بريسيدونت، يعني نشوف كيسيون 2 ربما الجواب غادي يكون فيها. كيسيون 2 شنو فيها لا مونوتوني. باش غادي تنفعني هاد المونوتوني؟ هنا عندنا انيغاليتي، المونوتوني تنفعنا في زينيغاليتي. بوكوا دونك شوف معايا شنو غادي ندير هنايا. عندنا اون ان appartient à un étoile ياك.
ان عندي ابارتي ان اتوال. هذا شنو تيعطينا هذا؟ الوغ الا كانت ان ابارتي ان اتوال سافو ان ان غتكون كبر او يساوي واحد، ياك ولا لا؟ لان ان اتوال راه هي لي زونتي ناتورال سوف ان. دونك ملي تنقول ان ابارتي ان اتوال سافو ان راه كبر او يساوي واحد. داكوغ، واحد جوج ثلاثة اكسيتيرا. عندي ان كبر من واحد وانا عارف ان او ان الي كي دايره الي كرواسونت. دونك اي بويسكو UN est croissante, pardon, je ne sais pas, pardon, c'est pas décroissante, c'est croissante, d'accord? Il y a la différence est positive, donc je demande pardon, d'accord? Donc UN est croissante, bien sûr. Et puisque UN est croissante, ملي qu'on a la suite croissante. بصفة عامة إلا كانت عندي ان صغار من بي وانا عارفة كرواسونت، إلا دخلت او بحال لي فونكسيون، إلا دخلت او على هادو بجوج غنلقى حتى او ان نلقاها صغار من او بي، ما تيتبدلش هاد لوغد. مي إلا كانت ديكرواسونت، إلا كانت ان صغار من بي غتكون او ان كبر من او بي، كيتبدل لوغد إلا كانت ديكرواسونت. دونك نطبق هنايا اي بويسكو او ان كرواسون الوغ ندخل او على هاد الجوج هتولي عندنا او ان كبار من يو واحد، و اي واحد راه ديجا عندي في لي دوني شحال تتساوي دو، سيتادير يو ان كبار من دو، تنكون جاوبت على لا كيسيون. و نجوستيفي هاد دو من جات كار يو واحد كتساوي دو، يو واحد تتساوي دو عندي في لي دوني، تنكون جاوبت على لا كيسيون. داكوغ، دونك في الاخر تنقول دونك quel que soit n appartient à l'étoile UN راه كبر من جوج. صافي مزيان. On passe à la question 4. Voilà, question 4 شنو فيها؟ عطوني واحد لا سويت VN تيل كو VN كتساوي UN moins 3. Montrer que VN est une suite géométrique. باغي نبين ان هاد لا سويت اللي جيومتريك. عندنا جوج طرق، اما نمشي نبين ان VN plus 1 sur VN نحسبها ونلقاها كتساوي واحد العدد، هاد العدد خصو يكون ابارتيان R، داكوغ؟ اولا ننطلق من VN plus 1 يا لافا نلقى هاد VN plus 1 كتساوي واحد العدد في VN. دونك جو ريبيت ربما ما بانش هادشي في الصورة. VN plus 1 sur VN بغيت نبين VN انها سويت جيومتريك، كنمشي ندير VN plus 1 sur VN خصني نلقاها كتساوي واحد العدد مضروب في R. اولا ننطلق من VN plus 1 ونبقى غادي خدام حتى نلقى واحد العدد مضروب في VN. Moi personnellement je préfère هادي، داكوغ؟ اي بارفوا كاين في دي كا اللي تتكون هادي كتكون اسهل، مي انا بيرسونيل نفضل نستعمل هادي، داكوغ؟ دونك شنو غادي ندير؟ كيسيون 4 غادي نمشي ل VN plus 1. دونك كتبها معايا انا VN plus 1 كندير تنحسب VN plus 1 تنقلب على VN، ها هي VN كتساوي UN moins 3. دونك إلا درت هنا ان بلس ان حتى هنا ندير ان بلس ان، دونك شنو تولي عندي يو ان بلس 1. حيدنا غير ان ودرنا في البلاصه ان بلس ان موان 3. من بعد مادام انا باغي نوصل لواحد العدد مضروب في في ان، خاص فين ما نلقى شي تيرم في لانديس ان بلس ان ما خصوش يبقى عندي. اذا هاد يو ان بلس ان خصني نعوضها. باش نعوضها نقدر نعوضها بهادشي اللي عندي هنا. دونك شحال ندير 1 sur 3 يو ان بلس 2 موان 3. تري بيان. غادي نحسب هادشي 1 sur 3 UN 2 moins 3 c'est combien؟ c'est moins 1. à la fin خصني نوصل لواحد العدد مضروب فاش في في ان اللي هي شنو هي في ان في الحقيقة؟ هي UN moins 3 UN moins 3. إذا أنا خصني نركز على هادي، خصها تبان عندي هنايا. دونك هنا راه كاينه بحال عندنا فاكتوريزاسيون. دونك هنا تنبدا نحاول نفكر انني نفاكتوريزو، من فاكتوريزي خصو يبان ليا داخل الاقواس يبان ليا هاد لو تيرم هذا ان باش هذا من بعد نعوضو بفي ان وتخرج ليا كي فوا في ان. داكوغ؟ هنايا تيبان ليا كاين واحد الكاس، دونك نقدر نفكر في توحيد المقام.
داكوغ. إلا درت توحيد المقام هنا واحد على 3 أو ان، في الحقيقة راه هي أو ان على 3. واحد في أو ان، وهنا بحال عندنا أو ان على واحد، باص في الباص المقام في المقام تولي عندها 3. واحد على واحد هادو بجوج نضربهم في 3 تولي عندنا 3 على 3. أولا بحال عوضنا واحد ب3 على 3، دونك ولا عندنا عندهم نفس المقام. دونك شنو يولي يساوي هادشي؟ غادي يولي يساوي أو ان موان 3 سور 3. دابا شنو تيبان ليا؟ أو ان موان 3 راني لقيتها دابا. أو ان موان 3 شناهي؟ أو ان موان 3 راه هي في ان، دونك شنو اللي عندي هنا؟ ولات عندي في ان سور 3، و في ان سور 3 راه نقدر نكتب على هاد الشكل ان سور 3 فوا في ان. داكوغ. علاش؟ تخيل ان عندك في ان سور ان باص في باص في المقام، في المقام رجع فيه نت. وهادي اصلا قاعدة تعقلوا ليها. ملي تتكون عندي ا سور بي راه هي ا في لانفيرس ديال بي، اولا العكس ان سور بي فوا ا، راه بحال بحال. دونك عندي في ان سور 3 راه بحال ان سور 3 فوا في ان. اذا انا شنو درت هنايا؟ انا بينت ان في ان بلس ان كتكتب على شكل واحد العدد مضروب في في ان. هذا العدد هو ان سور 3 اللي هو في هذه الحاله تيكون هو لا غيزون ديال هاد لا سويت. هنا تنقول دونك في ان est une suite géométrique de raisons 1 sur 3. وتنكون جاوبت. بارفوا الله يرضي عليكم كاين دي سويت اللي تتكون باش نلقاو هاد في ان بلس ان، في ان بلس ان كتساوي هاد في ان، راه تلقاو بزاف المراحل، وهادشي غادي نشوفو ان شاء الله في لي فيديو بروشان ان شاء الله. داكوغ. هنا الامور كانت تري سامبل، ما لقيناش شي مشكل. غادي نمشي لكيسيون 5. شنو قال لي في كيسيون 5؟ écrire في ان en fonction de n. هنا قال لي في ان en fonction de n، دونك في ان انا ما عنديش فيها مشكل. في ان راه اون سويت جيومتريك، دونك نقدر نكتبها en fonction de n sans problème. في ان en fonction de n. on a في ان غتكتب واحد لا فراز هنا on a في ان est une suite géométrique de raisons. غنكتبوها on a في ان est une suite géométrique de raisons 1 sur 3 et de premier terme. شنو البروميير تايم ديال في ان؟ في ان راه معرفه على ان ايطوال، ان كبر من واحد سافيدير ان ابارتي ان ايطوال، وها هي ديجا هي مكتوبه هنايا. داكوغ. البروميير تايم يكون هو في واحد، كون كانت عندنا ان يكون هو في زيرو. دونك البروميير تايم في واحد شنو يكون هو اي واحد موان 3، و اي واحد شحال هي 2. دونك تولي عندي 2 موان 3 سي موان 1. إذا البروميير تايم هو موان 1. دونك في ان شنو تساوي؟ نطبقو القاعدة. شنو تقول القاعدة؟ في ان كتساوي البروميير تايم اللي هو في ان فوا الغيزون اللي هو شحال 1 سور 3 على بويسونس هاد لانديس موان هذا 1 موان 1. اون رومبلاس في ان بار كوا؟ بار موان 1. دونك شتولي عندي في ان تتساوي موان 1 فوا هاد، سافدير موان 1 سور 3 على بويسونس موان 1. راه الا درت موان 1 في هاد البويسونس غادي تولي هي موان هاد البويسونس. صافي نخلي هادشي كوم سا سليم. Très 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 simple. D'accord. Maintenant, je passe à la sixième question. Question qui est très très importante. Voilà, donc نتمنى انكم تستوعبوها معايا. هنا عندنا لي فيكا. فوالا اول حاجه نهضر على هاد لاصوم هذا. شنو تنقصد بهاد لاصوم هذا؟ داكوغ. دونك تبعوا معايا الله يرضي عليكم. ملي تكون عندنا واحد ليكريتور دايره كوم سا، شوف عندي في 2 بلس في 3 بلس في 4 بلس في 5 بلس حتى مثلا في 11. شنو عندنا واحد لاصوم ديال دي تيرم كونسيكوتيف. شنو هنا اللي ما تيتغيرش هنايا؟ هو في، واللي تيتبدل هو هاد الانديس اللي كاين هنايا. داكوغ. اعداد متتابعه ياك. هاد لاصوم كنعبرو عليه باختصار هذا بهذا الشكل هذا، هذا الرمز هذا كنقراو سيغما. هو راه تيعني لاصوم، وتنقراو سيغما. هذا سيغما عقلوا عليها سيغما.
مي تنقصدو به لا سوم ديال اش؟ ديال لي تيرم ديال في ما تتبدلش، تنجي نكتبها مادام تتبدل تنكتبها. شنو تيتبدل؟ هو هاد الانديس هاد، مادام هاد الانديس كيتبدل نسميه انا ك. انطلاقا من اش تيبدا من جوج كيسالي عند 11. دونك كنجي ندير هنا ك ايكالا 2 وهنا ك ايكالا 11. دونك هاد ليكريتور هادي باختصار تنكتبوها بهاد الشكل هذا. داكوغ. بعض المرات هنايا تقدر هاد ك كتساوي 11 ما تيكتبوهاش، تيكتب لك غير 11، راه معناها من ك ايكالا 2 حتى ل ك ايكالا 11. غنعطي واحد ليكزومبل اخر. افترضوا مثلا عندنا واحد ليكريتور دايره بحال هكا x على بويسونس k من k ايكالا 0 جوسكا مثلا n، ولا مثلا جوسكا 6 باغ اكزومبل. هادي بغيت نكتبها بحال هاد الشكل هذا. شنو تنجي ندير؟ اكس شنو اللي تيتشونجا ديما؟ هو هذا اللي تيكون هاد الانديس اللي كاين هنايا ديما اللي تحت من السيغما ك، هذا هو اللي تيبدا يتشونج. شنو تندير؟ اول حاجه بروميير تايم اللي غنكتب هنايا اكس تبقى في بلاصه، كنشد هاد ك كنعوضها باول عدد عندي هنا. شنو هو عندي هنا؟ زيرو، غتولي اكس على بويسونس زيرو بلوس اكس. نعاود نكتبها، انا عاوتاني نكتب هاد البويسونس مي كا غادي تبدل. خدات المره الاولى زيرو، المره الثانيه شنو تاخد؟ تاخد 1 بلوس x على بويسونس 4 ناخد عاوتاني 2 بلوس جوسكا x على بويسونس هاد العدد اللي كاين هنايا. دونك هاد لا سوم راه غير اختصار لهاد الكتابة هادي. داكوغ. تخي بيان. دابا نرجع هنايا لسيزيام كيسيون. شنو عندي في سيزيام كيسيون؟ غادي نمشي نكتب اس ان. شنو تتساوي؟ اون اس ان هي شناهي؟ هي السيغما ديالاش في كا من ك ايكالا 1 جوسكا ان. غنكتبها بالتفصيل شنو تتعني هادي. غنمشي لهاد ك نعوضو بواحد في ان بلوس لا سوم. هاد السيغما تتعني لا سوم في هاد كان مرة تانية عاودتو المرة الأولى بواحد، عاوتاني بدو بالترتيب كنبقاو هذا بلوس في 3 بلوس دي بوان جوسكا في ديالاش آخر عدد راه هو اللي غادي تاخدو كا هو هاد ان هذا اللي كاين الفوق، هو هاد العدد اللي كاين الفوق في ان. دابا ملي تنكتب هاد لا سوم تنكتبو كومسا تتولي الأمور عندي واضحة كتر. دابا شنو تيبان لي هنا؟ تيبان لي لا سوم ديال دي تيرم كونسيكوتيف ديال لا سويت في ان اللي تنعرفها انا سيت اون سويت جيومتريك. حنا تنعرفو نحسبو لا سوم كونسيكوتيف ديال لا سوم ديال دي تيرم كونسيكوتيف ديال سويت جيوم. عندنا قاعدة. دونك شنو تنكتب؟ اس ان اي la somme des termes consécutifs d'une suite géométrique. دونك نطبقو القاعدة دابا. اس ان شنو تتساوي؟ القاعدة شنو تتقول؟ كتقول بخومييغ تيرم اللي هو في هاد الحالة هو هاد التيرم الأول في ان فاش كنفتح قوس مضروب فاش ان موان كي اللي هي لا ريزون باقي تنتذكر لقينا هو ان سور 3 على بويسونس. هنا شنو تنديرو؟ لو نومبر ديال لي تام. شحال ديال لي تام اللي كاين هنايا؟ ديما تنمشي لهاد لانديس هذا الاخر كنقص منو هاد لانديس الاول كنزيد واحد ان موان ان بلوس ان، واحد ان تمشي مع موان ان تبقى ان. داكوغ. ولتحت ندير واحد ناقص الغيزون اللي هو ان سور 3. القاعدة هي هادي. دابا انا نمشي نعوض في ان. في ان كنا قبيله حسبناه لقيناه هو موان ان. دونك غتولي هنا موان ان مضروبة في هاد التعبير تولي غير موان. كتبو غير موان كافية. ان موان ان سور 3 على بويسونس ان. وهنا ندير توحيد المقام. هنا إلا وحدت المقام وحسبت تولي هنا 3 سور 3 3 موان ان سي 2 تولي 2 سور 3. من بعد شنو غندير؟ اس ان شنو غتساوي؟ غتساوي هاد العدد مضروب في المقلوب ديال هذا ياك، ولا ضربت في المقلوب ديال هذا شنو يولي عندي؟
غنخلوها بحال موان، نخلوه على برا تولي عندنا 1 موان 1 sur 3 le tout à la puissance n fois l'inverse ديالها دايره هي 3 sur 2. يمكن لينا 3 sur 2 نسبقوها هنايا اش غتولي عندنا Sn égale moins 3 sur 2 facteur 1 moins صافي وتنكونو سالين. داكوغ ضرب تبادلي غير 3 sur 2 جبتها هنايا ولات moins 3 sur 2 صافي. دونك جو باس مانتون ا Tn و Tn الله يرضي عليكم بغيتكم تتبعوها مزيان لأنه بزاف كانوا متيجاوبوش عليها، هي تري سامبل مكاينش فيها صعوبة. دو ميم فاصون شنو ندير Tn شنو تساوي؟ كتساوي لا سوم ديال اش ديال لي يو كا من كا ايكال 1 جوسكا ان. نكتبها بالتفصيل شناهي. غادي نمشي لهاد كا اشاك فوا نغير القيمة ديالو من واحد حتى لان اش غتولي عندنا يو واحد. كون كانت هنا زيرو غندير يو زيرو نطلق من كون كانت هنا ربعة نطلق من يو كاتخ. يو واحد بلوس يو دو بلوس يو تخوا بلوس حتى دي بوان حتى يو. اخر قيمة يمكن ياخدها كا هي هاد العدد اللي كاين هنا هي ان. شنو تيبان لي هنا لا سوم دي تيرم كونسيكوتيف ولكن ديال واحد سويت اللي هي ماشي جيومتريك وماشي اريثميتيك. ما تنعرفش علاش كيفاش راني نحسب لا سوم ديالو. دونك انا في هاد الحالة شنو تنديرو بارمي لي تكنيك اللي تنديرو هو انني خصني نربط هاد لا سويت بلا سويت اللي تتكون معاه في التمرين اللي تتكون اما جيومتريك ولا اريثميتيك. فين هي هاد العلاقة اللي تتربط بجوج هي هادي. دونك شنو تنمشي ندير هنايا كنمشي نعوض لي تيرم ديال يو ان اون فونكسيون ديال اش ديال في ان. دونك كنجي نكتب اي اون في ان شنو تتساوي كتساوي يو ان موان 3 ياك. دونك انا نكتب يو ان اون فونكسيون دو ان موان 3 نحولها لجهه الاخرى تولي في ان بلس 3 شنو تتساوي يو ان. هاد العلاقه غادي نخدم بها هنايا. دو تي ان دابا شنو غتولي تساوي الا بغيت يو واحد شنو غتساوي هي في واحد بلس 3. دونك غنمشي لهاد يو واحد نعوضها ب في واحد بلس 3 بلس يو دو بغيت يو دو راه هي في دو بلس 3 هاهي في دو بلس 3. نمشي ل يو 3 دو ميم فاصون يو 3 راه هي في 3 بلس في 3 بلس 3 بلس دي بوان حتى يو ان. يو ان شناهي راه هي في ان بلس 3 في ان بلس 3. ابخي شنو تندير تي ان ايكال لي تيرم اللي فيهم في غادي نجمعهم بحدهم نقربهم حدا بعضياتهم اللي فيهم 3 نقربهم حدا بعضياتهم. دونك شنو يولي عندنا في واحد بلس في دو بلس في 3 بلس كاين دي تيرم هنايا ندير دي بوان جوسكا في ان. تري بيان بلس و تلاتاوات نقربهم حدا بعضياتهم لي 3 عندنا هاد 3 هادي هي بلس هاد 3 هادي بلس هاد 3 هادي بلس دي 3 كاينين هنايا ندير دي بوان جوسكا هاد 3 هادي. بالنسبه لهادي ما عنديش فيها مشكل. هادي هاد لاصوم هذا راه يلاه حسبناه داكوغ. في الحقيقه راه هو اس ان ورحنا حددناه شنو تيساوي. حددناه شحال تيساوي داكوغ. فين كتبنا هداك الشيء هنا نتذكر فين كتبت هادشي هادشي فوالا ها اس ان لاصوم ديال لي في كا من كا ايكال واحد حتى الان. ها شنو لقينا كيساوي غادي نكتبها هنايا باش نبقى عاقل عليها في هاد البلاصه هادي اس ان تساوي موان 3 sur 2 فاكتور 1 موان 1 sur 3 لو تو على بويسونس ان. مزيان هذا لاصوم ديال اس ان لاصوم ديال لي في كا من واحد حتى الان. داكوغ دابا شنو غادي نجي ندير قلنا هاد في واحد بليس في دو بليس في 3 حتى لهادي هادي في الحقيقه راه هي اس ان اللي ديجا حسبناها قبيله بليس هاد لي 3. شحال عندي من 3 انا خصني نعرف شحال عندي من 3 انا. لو نومبر ديال لي 3 عندنا هو لو نومبر ديال لي تيرم اللي كاين هنا. خصو يقول لي الا عرف شحال من تيرم عندي هنايا ديال لي في ان
يمكن لي نعرف شحال من 3 عندي هنايا. علاش؟ لانه حنا قبل في السطر الاول شاك 3 مرتبطه بواحد لو تيرم ديال في. هاد 3 مرتبطه بفي 1، هاد 3 بفي 2، هاد 3 في. دونك الا بغيت نعرف شحال من 3 عندي هنايا يسوفي نعرف شحال من في عندي هنايا. لا تيرم ديال في ان هنايا الا بغيت نعرف ممكن ناخد غير هاد لانديس ناقص هذا زايد واحد. ان موان ان بلس ان سي كومبيان؟ سي ان. دونك لي تيرم ديال في ان، هاد في واحد في جوج في ثلاثة حتى الفي ان راه هو ان. دونك مادام عندي ان تيرم ديال في، دونك حتى هاد لي 3 شحال يكون من 3 تكون عندنا ان 3. دونك ملي تيكون عندنا هاد ثلاثة تيتكرروا عدد المرات ديالهم هو ان. لاصوم ديالهم بكل بساطة كنضربو 3 في عدد مرات تكرار هاد 3. شحال تتكرر مرة هاد 3؟ قلنا راه هي ان. دونك 3 ان تو سامبلومون. 3 في ان راه هي 3 ان. دونك هاد 3 ان راه هي لاصوم ديال هادشي كامل. داكوغ؟ بحالاش مثلا عندي 7 بلس 7 بلس 7 بلس 7 4 فوا، راه هي 7 فوا شحال مرة كتكرر هاد 7 4 7 فوا 4. داكوغ؟ دونك هنا قلنا لي 3 كيتكرروا ان فوا، ان مرة. داكوغ؟ اذا انا نضرب 3 فوا ان، من بعد شنو ندير؟ تي ان ايكال اس ان. كنمشي نعوض، انا لقيتها في لا كيسيون اللي فاتت، راه هي موان 3 sur 2 facteur 1 moins 1 sur 3 à la puissance n, d'accord, plus 3n, autant qu'on s'élite. Voilà, chers élèves, donc on a terminé la séance. Merci à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah, avec d'autres vidéos, Inch'Allah. Salam alaikum.